Bon، السلام عليكم، جيناكم اليوم مع جديد اللي هو les glacières. كاينه 5 لتر، هذه 4 لتر. 4 لتر هذه دير 120، تحكم لك 8 سوايع برودة. عندك 13 لتر، هذه 13 لتر. احبسي احبسي احبسي، جيت هنا تحت وندمت. كاينه هذه 13 لتر، مش عارف قد دير دوك lancer ال prix تاعها. وكاينه الصغيرة تاعها 8 لتر. كاينه تاع الهضاب، عرفتها عرفتها. انا جي قلت لكم جيت هنا، انا خاطي، انا هارب، انا هارب، انا خاطي، انا خاطي، ما تلحش. انا شفتوهم يا اخي، شفتوهم كي تلاحوهم، انا ما تلحش. ارواح لؤي، عدلهم عدلهم صاحبي، نشط حاله نشط حاله، عدلهم كونتي، حطهم فوق في الكراط نتاعهم خير، وحط حبه شونتيو هكذا، رايحين اللي يجي يمس فيهم يطيحوا. لازم تبني على الصحة وليدي باه صح. Bon، السلام عليكم، نبداو. عطلناكم بزاف بزاف، سامحنا، نقولوا سامحنا الزبون سامحنا. المهم ركزوا معايا مليح، نبداو. هذه commande تاع les fruits، والله نقولوا تاع légumes ولا تاع الخضرة ولا نقولوا تاع الكوزينة. هذه commande 7 tiroirs معاها كيما نقولوا حنا comptoir، و même temps فيها deux portes، يعني زوج بيبان، وعندك deux tiroirs، زوج قجار، زوج بيبان، ومن الفوق خلص هذا comptoir، وزدنا لها من الفوق porte-bas. هذه راهو التوصيل 58 ولاية. نحبسو نصوتيو لهذه. السعر دوك نلونسيوه لكم، دوك نطلقو بالحبه ونلونسيو. ركزوا لي على هذه تاع الشاف، هذه اللي شافي عليها 400، اللي هي 5 étages، 7 6 étages، وكاينه 7 étages ديال 450. التوصيل ثاني 58 ولاية. هادو les couleurs راهم متوفرين فيهم بالبزاف. البيدون تاع المرحاض شحال؟ 60000. زيد ركزوا معايا مليح، جبنا لكم اليوم بيدون تاع les Lego، اللي هو كيما نقولوا حنا تنمي الذاكرة للاطفال. هذه normalement les Lego ما كانش ما يعرفهاش، او نقولوا اشكال العاب تركيبيه راح تنمي عاقده الذاكرة تاع الطفل. شنو الشيء هذا؟ سيدي شنو هذا؟ من نروح نتعكل. ركزوا معايا مليح، هذا البيدون يدير 75000 هكذا. نزيدو نصوتيو ال glacière هذه اللي هي 7 لتر تاع الالكا، الكا بلاست 7 لتر، يقولوا تحكم 12 ساعة garantie. السعر تاعها 140، توصيل 58 ولاية. صحاب الجملة قال لك انا نتابعك من بلجيكا اخويا، الله يبقي عليك الستر. نقول لهم حيونا ناس الغربة راه معنا بزاف. دوك نصور لك شوية غدوه، اليوم الا قعدت بربي شنو ندير لكم tour في العين باه تشوف الجزائر كي دايرة، توحشها تفكرها، يطلع لك شوية ال moral. جبنا لكم tiroir هذا صغير بزاف، يحتاجوه الخياطات، الانسات، الامهات، الاستاذات، ها الطبة عايش كالطبيبه، ها من شفتها قلت الطبه، شفت كيفاش؟ زين يحتاجوها الطبه. المهم السعر تاعها 25000، 25000، يديروا فيها les barils تاع الخياطة وكذا. المهم هذه راح تساعدكم بزاف، حاجة باه ديري les barils تاع الخياطة والكبب، ولا ما بغيتي ما بغيتيش تخيطي. نعم اي مازالت البركة. الحاجة هذه فيها اربع الوان تما باين، يسقسيو عليك ولا كاين ال vert، كاين ال bleu، وكاين ال marron هذا، وكاين ال bleu هذا، bleu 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 كيما نقولوا حنا noir، رايح في ال noir. هذا السعر تاعو 25000. شوفوا معايا، نزيدو نروحو لحاجة خلاف اللي هما الفوانيس. الفوانيس هذو راهم solde، زوج ب 25، زوج الوحدة ب 25، زوج هكذا ب 45، يعني نقصنا 5000. ثاني نفس الشيء هذا هلال رمضان وكذا ومنو من هيه، هذو ثاني راهم solde، كانوا ب 45000 الحبة، اليوم راهم ب 25000 الحبة، يعني اسعار في الخيال. نزيد نديكم لبلاصه خلاف، كاين هذه القرعة تاع الزجاج ال vinaigrette اللي هي ب 5000، راح تساعدكم بالبزاف، وكاين يحتاجوها الامهات، على بالي بلي يدوروا على الشيء هذا، بصح انكم تبارطاجيو ما والو، ندوموندي ال partage، ما نقدرش نعت السلعة وانتم ما تبارطاجيوش. Bon شارك راهو متوفر بقوة، اصحاب الجملة ما كانش، نقولوا غير بالتجزئه برك، لا خاطركش بقى لنا غير تاع الزباين تاعنا اللي هما كيما نقولوا السعر تاعو 650000، رانا نبيعو غير بالحبه، بالزوج وبالثلاثه، يعني تسمحونا روحوا شريو من عند شركة الكراون اللي كاين لقيتوه. السعر تاعو راهم يقولوا 650، d'accord ما نزيدو فيه ما والو، 650000. نزيدو ننتقلوا لهذه الفكرة هذه اللي هما يقولوا لها air fryer او مقلاة هوائية، مقلاة هوائية تاع بومان، la marque بومان هذه تاع المانيا، يعني المانيا هذه la marque تاع الالمان. الدور تاعها انها كيما نقولوا حنا تقليب لا زيت، فيها 3.5 لتر. والتوصيل ل 58 ولايه. السعر تاعها راهم يقولوا 1850، وروح حوس عليها اذا كان لقيتها هكذا، وروح حوس عليها ودير ال concurrence. راهي السلعة للدواء، يعني كي نقول لك للدواء للدواء، السلعة ماهيش تدخل، حنا ماناش نزيدو فيها وما نبيعوش بال gros. هذه air fryer ما نبيعوهاش جمله، تما نبيعوها غير بالحبه وفقط، زوج حبات ما نبيعلكش صديقي العزيز، لاخاطراكش راهي ما كاش. هذه راهي 1,850,000، التوصيل ل 58 ولايه، فيها 3.5 لتر باش تنحيك la boule de stress، تاكل ماكله صحيه، يعني كيما نقولوا حنا بزاف مليحه، بزاف مليحه. ركزوا معايا مليح. هذا ال ventouse راهم يقولوا ال ventouse 4 pièces 15,000، اللي هو كيما نقولوا حنا تهزي عليه 2 كيلو virgule 5 garantie. انا نعطيك la garantie 10 كيلو. ال partage l'équipe ما كاينش، ال partage ال partage ال partage باه نوريكم الجديد. ركزوا معايا مليح. هذا يقولوا له sachet absorbant، يعني اكياس الضغط. هذا الدور تاعو انه مش عارف كيف نفسرها لكم باللغة العربيه، من لما لكم برك وما نعرفش خير منك يا مدام. اكياس الضغط يعني تلوحي فيه الزور، تلوحي فيه المخاد، تلوحي فيه واش بغيتي يا مدام. هذا ومن بعد تبصر به، est-ce que بال séchoir الى عاد عندك، ولا عاد عندك كيما نقولوا احنا souffleur ولا مانيش عارف واش تسميوه نتوم. كاين موتور تاعو بصح ما نبيعولكمش، الطوربيد تاعو غالي بزاف، 12 ما عندكم ما ديروا بيه، تخدمي بالسوشوار يخرج عليك 100%، والسعر تاعو 35,000. اكياس الضغط هذو راهم 35,000. هاو كيف تبصربي، هاو كيف تلوحي ال sachet، تلوحي فيه الزور ولا مانيش عارف واش تلوحي فيه، المخاد ولا ما نعرفش خير منك يا مدام. تسكري هذا ومن بعد تلوحي ال tuyau باه تبصر ولا ديري ال séchoir باه تمصي هذاك الهواء هذاك اللي فيه، وتعاودي تحطيه في الخزانة باه ما يحكملكش البلاصه. نزيد نروحو لحاجة خلاف اللي هي دار القط. دار القطة مادام كاينه كبيرة اللي هو حجم كبير، حجم كبير. هاو كي داير السعر تاعو 180,000، توصيل ل 58 ولاية. d'accord صحيت. وكاينه متوسط ب 150، التوصيل ل 58 ولاية. الصور ماهيش واضحة لا غالي، الى خاطرك ال signal يقعد signal برك، المرضى النفسية بقوه. المهم نزيدو نروحو لل glaçons. هذه ال glaçons تحطيها في les sacs isothermiques او تحطيها المهم في صالحة لأي مكان وزمان. السعر تاعها 25,000، التوصيل ل 58 ولاية. أصحاب الجملة يتصلوا بالخاص، عندهم الواتساب الفايبر الانستغرام. زيد نروحو لحاجة خلاف. الطاس تاع البلاستيك راه متوفر، كاين ب 20,000، كاين هكذا ب 20,000 ثاني معاه ست كيسان. هاو كي داير معاه ست كيسان. أرواح أرواح بالحق، هجبد زيد هز أحكم بشوي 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 أحكم. تشوف الطاس هذا وانا نوريهم قداه فيه نشوف. ها هو ماذا الاطفال تحيهم كذا ب 20,000 فيه ست كيسان من هذا. والطاس هاو كي داير، ها هو السعر تاعو راه ب 20,000. نزيدو نروحو كاينه الغرفة هذه ثاني نفس الشيء، هي deux pièces سومه هبال ومنطو تقدر تجي في الفكرة هذه. هذه دير 10,000 فيها زوج بياسات، 10,000 زوج بياسات. ركزوا معايا مليح. هاي كيف تجي في الحاشية juste، ها تجي في الحاشية هاي كي دايرة. بالك الصورة مش واضحة مليح هكذا، بالك تتوضح مليح. السعر تاعها راهم يقولوا هادو زوج هكذا ب10,000. ركزوا معايا. كاين مسابقة ولا لا؟ لا يا المسابقة مادام ما نديرو ارواحي نعطيوه cadeau، ما نديرو لا مسابقة لا والو، parce que هادو ما يتشاوشوا على المسابقات. السلام ورحمة الله. والامهات اخويا قال لك ما نزيدش درنا مسابقات، قال لك الامهات اخويا قالوا لنا ما نزيدوش درنا مسابقات. d'accord امهات قالوا لنا ما نزيدوش نديرو مسابقات. السلام ورحمة الله. مرحبا خاوتي تفضلوا. هذه الارجوحه بال support، هذه راهي متوفرة والتوصيل تاعها 58 ولاية. وهذه الطابله تاع الايكا زين، وهذه الطابله تاع فرد، وهذه ب 120,000، وهذه ب 170,000، وهذا كاين ب 65، هذا كاين هذا ب 75. زيد والموطار، ها هو يبغي الموطار، ها هو الموطار مدام، ها هو الموطار. كاين اشكال وانواع الموطار، ماناش طارحينو كله. نزيدو نبداو هذه الطابله ال simple الزرقاء، وهذه الطابله الكبيرة اللي تطبق، وهذه الطابله الصغيرة اللي تطبق ثاني نفس الشيء، وهذه الميده، وهذه الطابله، وهذه الميده، وهذيك الطابله تاع البحر، راهم يقولوا تاع البحر بصح هي spéciale لولاد. وهذه الطابله ثاني اللي تطبق حجم كبير. وهذا الكرسي confort تاع فردي، هذا الكرسي confort ثاني تاع الجولف، هذا قاعد كيما الكرسي تاع الجولف، هذا ثاني la confort فيه. خويا الصور غير واضحه، شحال الزحليقه؟ اختي ال connexion راهي ما كاينش. الارجوحه شحال؟ الارجوحه كاينه ب 650 وكاينه ب 240 وكاينه ب 200 وكاينه ب 120، تدي اللي تبغي اختي. زيد والخزين تاع الخضرة راهم كاينين، الخزين تاع الخضرة راهم كاينين هكذا، هذو الخزين تاع الخضره. وهذو les commodes deux tiroirs، كاينه في البيضة، كاينه في ال marron، كاينه في الموف، كاينه مانيش عارف كيف تسميوها. ال glacière ثاني راهي متوفره. زيد نديكم معايا تحوسوا ولا لا؟ المهم خاوتي راح نقول لكم هذا راه solde ثاني نفس الشيء ب20,000، من 30 ل20,000، يعني سومة حبال، سومة مليحة. هذا راه solde حبال. زيد نديكم معايا ولا لا؟ زيد واش اللوز؟ ها؟ روح. وهذه الباطا تاع الفلو تاع ام وليد زوج ب10,000. تعرفوا ام وليد ولا ام لوجين؟ زوج ب10,000، مانيش عارف وين فيه من الامهات دارتها. زوج ب10,000، تدي ستة ب30,000. ارحل اللوز، ارحل اللوز يا صديقي، ارحل اللوز. زيد وهذا لا لا لا، الله يبارك، خدموا doré يسخف هذا على بالك، doré و argenté، الله يبارك في الشباب. بقداش؟ الصغير ب20,000 والكبير ب20,000. بب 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 بب. هذه porte-cuillères راهي solde 35,000. جماعة العراسي، جماعة العراس، جماعة الحنة. وهذه porte-savon تاع القدم القط هذه ب10,000. شحال الكرسي الابيض نتاع النيلو؟ خاوتي راح نقول لكم تحياتنا، السلام عليكم.